البقية بحياتكم وحياتك الباقية سيدي. أنا آسف لأن سويت هاي الخطة حتى نهجم عليهم. سيدي أنت ما عليك، هم هذول النذلاء هم الكتلة وصديقي. صحيح، التجرؤ بالموت حسين هو داعش، ما لي موضوع أني إله. إيه سيدي مالك موضوع. أنتم تريدون ثار؟ عندك مقرهم هنا أنا صاير، ولازم نسوي خطة ذكية عمود نعبر. نعم سيدي. الصديق احنا راح نسوي مخبأ سري. يقولك ايه راح نسوي مخبأ. زين وين؟ يم المقر مال الجيش العراقي. يعني يحتاج بيها هواي شغلات ودبروا لكم هواي فلوس. ولك ما يهمنا، بس عادي، بس قل للقائد هيجي. ولك هسه مال باكر واحد نوع. ايه والعباء. اي والله. اجا السيد. انتم سمعتوا هسه بالخبر؟ ايه سيدي ايه. هسه راح اشوفكم المقر، لازم تبنونه. هو هذا المقر. بس سيدي ترى هذا كله سلة. يا غبي، مو سلة، سلة سلة. اي سيدي. انشبوا معي. يلا المقاول تعال. نعم نعم سيدي. لك ابني لهذا وخلي ما يبين وخليه يفتح بدقمة. سيدي انا ما اقدر، انا ما اسوي، ما اقدر اسوي لو بالدقمة، راح اخليك اياه ينفتح يعني مدخل. سويله بس سويله. سيدي كملنا عملية الطوب، لعد من تخليه هنا؟ انا اعرف من اخليه. سيدي ليش خليتني هنا؟ بس اسكت، وانا راح اخلي لك عبوات انت راح تفجر. يلا شردوا. سيدي شنو هناك؟ مبين كل شي ماكو. لا سيدي مو كل شي ماكو. لعد انا خل اروح اشوف. لا سيدي انا راح اشوف. لا انا راح اضحي بحياتي. لازم اطقها هسه.